Guys، وصلتني دابا. Hi guys، welcome back to my YouTube channel with Hind، new video، اسمي new vlog. So guys، يا الله فايقه retard، اقسم بالله. دابا واش 3 العشية ولا 3:30، لقيتوني كنشرب قهوتي. ها هي، راكم عارفين ما نقدرش نبدا النهار ديالي بلا ما نشرب قهوه، هادي راكم عارفين. والله الا شوفوا راه باقا مبوقه. So guys، مرحبا بكم في فيديو جديد، كنتمنى انكم تكونوا بخير وفي احسن ما يرام وصحة جيده. وكي غادا مع هاد البرد وهاد التقلبات ديال الجو، vraiment انا راني مرضت. ولا ديما كتشكى لينا في les vidéos ديالكم، وهادشي اللي كاين راه نتوما la famille ديالي ديما كنقولها لكم. والله الا تبدل لينا الجو، ضربني البرد ومرضت. اليوم فقت والله ما عارفه شنو غادي يكون في هاد la vidéo هذا، mais قلت هند نوضي بركة من العجوز وصوري، حيت vraiment غبرت بزاف، وقيلا شي 7 ايام يمكن ولا 8 ايام ما عرفتش. اليوم غادي نخرج، صراحة بغيت نتقدى، بغيت نشري راسي شي حويجات هكا، surtout راكم عارفين دابا حوايج البرد داخلين جداد، وقلت هند نشري شي حاجة، حيت vraiment ملي كتكون نفسي ضايقه عليا ولا لا ضيقه على شي مسلم، واخا تكون غير صنيديله شي حاجة هكا، المهم خاصني نشريها لراسي، كنحس ب feeling good. So guys، هادشي اللي بان ليا. Les amis، هذه هي المبخره اللي قلت لكم، يلا وصلتني دابا. ايوا قلت ندير معكم unboxing قدامكم، يلا نشوف. Et voilà، ها هي كيجيو معها الزيوت ديالها 5 هنايا، وهي بلاتي نوريها لكم. ها هي les amis، ها كتجي بحال هكا، راه ال prise ديالها، وطلوا لي على ريت شفتو، وكتبقى تطلق الضواو. دابا من نخدمها راه غادي نوريها لكم. شوفي نور، انا كنوريكم ونور شنو دايرة معايا. ريتش شكا كيدير فيا. شوف كما شفتوا هذيك هي البخره اللي وصلتني، وهذيك اللي قلت لكم شريت ليها بلاطو على قبلها. So دابا المهم حتى نجربها ونعطيكم رايي الصادق. صدقات هي ديك ما صدقات ما شفتوني ما شفتكم ولا، ولكن غادي نقولها لكم باش ما تشريوهاش وما تضيعوش فيها. المهم هادشي اللي كاين les amis. ايوا دابا نمشيو ناخذوا واحد petit douche ولا على petit douche، المهم دوش خفيف ظريف يعني، حيت ما غاديش نغسل شعري حيت البارح دوشت راه باقي راغب. المهم ونشوفوا شنو غادي نلبسو ونتوجدوا بالزربه. المهم انا ملي كنكون خارجه داكشي سريع، ماشي كتقالت vite vite. ايوا نوضو نمشيو، let's go. الجو ما فيهش البرد وما فيهش الصهد، المهم الجو دافي، هادشي اللي كاين. So دابا عرفتي شنو فين غادي نمشيو؟ قالت لي حنان صاحبتي غادي نمشيو عند المحامي، ومنها حجه وزيارة نيت غادي مشيت انا باش نسولو على واحد ال dossier ديالي باقي عنده. Et voilà، donc هادشي اللي كاين mes amours. الطوموبيل راه كاين بنت لي بحال طوموبيلتي كاين. اختي طوموبيلتي انا محاميه عنده في شكل. جيت اختي نشوف المحامي ديالي، بغيت نرفع دعوه قضائية على زهري على حظي. شو السبب انا غادا ناعسه. خرجنا انا وحنان من عند المحامي. Donc كي عرفتي شنو غادي نديرو، خرجنا غادي نستغلوها حجه وزياره. غادي نمشي نشوف cadre على حسب النظيرات ديالي ديال الشوف. وهذا المشكل هذا ولات عندي مشكل في عيني، ولاو كيحرقوني بزاف. So غنمشي نشوف شي cadre هكا ونديروهم. اصلا شحال ما درتهم، يعني ترسوا لي اخر مره. قالك دايرين برومو، نشوفو. زاكي بغيت كسوه بيضاء. كاينه كسوه بيضاء. تحياتي les fans ديال هند خان، مرحبا بكم عندنا في محلكم كينغ فاشن، احسن محل في المملكة المغربية. الله اكبر. وقول في العيون، في الجنوب، في الاقاليم الجنوبية، وفي المملكة المغربية. Of course، ناري اختي راه العالم. شنو انا كنمشي نصور فيها واحد ال fente من تحت كتجي انيقه. غادي نقيس هذا manteau ديال الجين وغادي نشوف كيفاش غادي يجيني. صراحة عجبني هادشي اللي بغيت. So mes amours جينا ناكلو شي حاجة حيت vraiment جانا الجوع. المهم les amis، دابا غادي ندخل ندير contrôle على عيني، حيت واخا جبت ليه العبار ديال النضاضر قال لي non حتى ديري contrôle، قلت له OK. المهم ما عرفتش ناخذ هذا الكادر ولا كادر اخر. المهم هذا عجبني transparent، كاين بحالو في ال noir mais ما عرفتش. يلا دخلنا للدار، vraiment دازت خرجه زوينة وداك الشيء، ومشينا شفنا شنو كاين في الجديد في الحوايج وشنو كاين القديم. So guys، كما قلت لكم déjà vraiment انا جاتني الرغبة على manteau يكون ديال الجين، وكما شفتوني صراحة les manteaux ديال الكاشمير وداك الشيء راه عندي، و surtout هاد اللوان دابا اللي تران، الحمار، ال gris، ال marron، ال beige، يعني هاد الالوان هادو كاملين عندي. وباش تعرفوها غنخلي لكم la page ديالي ديال انستغرام باش تدخلوا تشوفوا. ما غير شري manteau ديال الجين و finally. So هاد الصراحة هاد السيد هذا اللي مشيت عنده جاب بزاف les articles اللي زوينين واللي كيكونوا trend. So هو هذا هكا كيجي طويل، فيكم تلبسوه classe وفيكم تلبسوه sport. Vraiment صراحة ما عمري ما خديت شي manteau ديال الجين، اول مرة صراحة. وانتم عارفين ان ال jean surtout في هذا الوقيته هذا راه ترند، اصلا هو ترند من العام اللي فات، ولكن هذا العام هذا بزاف ترند، يعني في les jupes trend، في الكسيوات، يعني في كل شيء. Donc قلت ناخذ manteau تنشوفوا شنو غادي نلبسو معاه. اهم شيء هو انني خديته، هادشي اللي كاين. قولي لي عندك هادشي كامل والدور كامل على واحد ال manteau. So هادشي اللي خديت هذا، وبزاف الحوايجات كنت باغاهم الصراحة ما لقيتهمش وما عجبونيش. Et voilà، donc هادشي اللي كاين mes amours. So وصلنا la fin ديال la vidéo، j'espère ان هذا ال vlog هذا يعجبكم. الى عجبكم of course ما تنسوش تدعموني ب les likes والتعاليق ديالكم الزوينة، باش بلا ما نزيد نطول لك في ال blabla ونبقى شاده الهضرة معكم الحديث. تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye bye، bisous.